بس هم تيسه ولا مش ولا مش وين راح مش تيسه معك؟ اه ما عرفت انت جاي مش تيسه معي خلاص جاي مش تيسه معي اه مكانك اه جيبوا فيها الدخل يا انا قبيل ما ندهرش ترد ما درتش معك شتيني عطيك الصراحه ما درتش معك شتيني I'm on it.